أفريقيا الوسطى، مبرزا دور مثل هذه عفوا مثل هذه المهام في الرفع من جاهزية العناصر المشاركة فيها وتطوير قدراتها وخبراتها عبر التعامل مع تشكيلات أجنبية من عديد الجنسيات. مشاهدينا، دوليا، قال مسؤولون في قطاع الصحة اليوم إن عدد قتلى الحريق الذي اندلع في مستشفى لعلاج المصابين بفيروس كورونا مشاهدينا، هذا تذكير بالعناوين. مساعٍ مكثفة للحد من خطورة الوضع